مجلس قوام بيت مخري كتما مغلة بيت مخري كتما مغلة قبل ألاونة جزءاتها وحدنت تجراي فأنا قلتنا مربتهم مملاسن قداي بيت مخرتها ملكيتو حلو في استخايد سرع عنه نقوعيتات مجلس قوامات بموصع بوان نزنا برجز يوم محدار تجراين زملكتهم نايزتان سلامن أكلاتن أو تفتح أمنتهم كسرح اللهم مس زمرت أن هزبي كتما مغلى بمخان ناتغالسنا متينينا هزب تجراي قدما يقول في دليتو سلاميو كاب قدمون من سلام مسوات النخفلن سلام تطاو زل هزب تخون بتمساسالي هزب مغلن نايب هزب كلنا زلوا بيت مخر كتما مغلن كم أكل هزب تجراي بمخان نايك قدام النتحريا سلاميو سلازخنا أبزلنا اللخنتات ناي سلام مجلس زخنا وعل بريطانيا بمخانو عمون قخلت توعلت فدرال منجستن هزواويان حرنة تجراين استفرم وعل كم أون خلت يوم توعلتي زد أيش وجزيهم محدار تجراي حويسو دنجاجتها توعل بريطانيا بمول إنها تنخفصم بيت مخركة تمام غلا بتدجاجة مساوعيتو النقربة مزيو أبز حزوان دما نبريطانيا توعلت وجنات فدرال منجستن حوحتن نحد عمت عدمت عن حتة أيسو زلو حدش كزيام محدار تجراي بوعلي بريطانيا مسرت حلفنتن كوازا بيت مخركة تمام غلا مسز بنا بمخان أدلاي زبالة كل مداي دقاف بمقبار حلفنتنا كنوازا أنا قلزنا تحدش كزيام محدار تجراي بوزوز خطوك برمز قباقل في تقبارات كمز سعب مقلز نقر حدا قلفو علي بريطانيا زنبرة كينات تطويلو توعلت وجنات حق منجستن حق منجستها وسرعتن تقبلهم نتجبارا ونوت بمل إن تكسرحن سلام كنجس مجباريو سلازخنا بحق منجست مسرت لا لو إن تجزاتها وحد نت تجراي كالرجاجز وررت حيلتات كاب تجراي بزي منهم قد ما خنات كواتسو جزيهم محدار تجراي كاب حلو في زابخونا كل طعمت تماهيرو بعتو وستي مكسر حلن جزاتها وبوتانا كملس لا لو جزات تجراي كالرجاجز دقي منا نسوع قلتها قبل عليه هزب تجراي بستفاد سمات انتت كم مربتهم استفانا قالوا هزبنا نلعل 4 عامات صمام إذن توهيوهم في الله فدرال منجستي حلفنتو كي تواصل بمزنحن جزيو ودي زورد نبار جزيام محدار تجرايون بوعلي بريطانيا مسرت أستي مكسر حلو بزي مسرحو نببل حمشاي عمت فانا قلتي أو دكان بوحج بغري بنفاس بصحي بطميت بحمام الموتن كتوقعو سلازي يقبع مسم محدارهم تأكلاتهم نام ربوتهم بقلطفن كملسو زحدش جزيام محدار تجراي حلفنتو نكوازا نصوع سالساي بيت مخرتات بهزوز تمرص اناي بعلوانا بيت بوليتيكاو سلطان سلازخونه حزب تجراي وكيلات سلازخونه نصانتن تحليو حق منجستاو سرعتن تخبيرو تزحلف نبار جزيام محدار تجراي أبيت مخري زفطروم زنمرة سعنتاتن تحست حق منجستن كرمو تحز تتعيش زلوا حدش جزيام محدار تجراي مستخخلك جور اللهم زقبهم تجبرات كم بيت مخركة تمام غلا زسع وقوام نجلس سلستنا واحد بحق منجست كل تجراي عنك استشعت تمسرت لعلنا حق منجست ملكي تستقمت أدنجاجي زخنا حق المادة والسرارحة كم أون والثاني زخنا أكل كل لا ومنجست ويب على السلطان مسيح حق منجست زقوانس انتخينو تفتح من نتايلين يلو بقلتي أغميتويو سلازخنا لا لو نت حق منجست تحيسو بدن بن ممرح انت تعيشنا اينا زولو انت تعمو مع مخار كونسل مليسيوم جزياو بيت مخر تقرأينا ناولو نا تقلاوت وزلو لا لو تحسد حق منجستي بمخانو إذا حدش جزياو محدار تقرأي بأنقذ تشع انت حق منجست مسرت ودك قبرم نتصوع سلستنا دخلت بحق منجست كل تقرأي عنقذ 4 شدشتين وصح عنقذ حدا مسرت
بيت مخر كلل موضع حق نتخون لا لواينا السلطان أكل خوينو تتصوع إنه تنزوك كل حزب إيو زبل بقلت تدنجي قلنا عليه حزب زي مرة صمن وكلنا كيهاوم نزح حق من قستاو سرعات بمتحس جزاو بيت مخر تقرأينا يلوم نعرسهم زسيوم أكلات سلطان حزبي بولك أز تأخخو سبات كجوا سلزي قبا بجزاوي من محدار تقرأي ودك نكخونا طبيعنا نتصوع زي تقبرن تخوينو مس زمرصنا حزب بمخان بسلام او اقباب نقالس مخاننا نحبر سلسته بحق منقست كلل تግራይ አንቀጽ 48 መሰረት አባላት ቤት ምኽሪ ካብ ሓደ ክልል መረፃ ካብ መላእ ትግራይ ብህዝብ ከም ዝምረፁ بوددر سرعة سعراي زخنا أول بيت مخر كم زخنا تدنجيقون نهاللوه كم نهزب مرزان وددر نوزع والكألي تينا بهالتي بعلم نوعلم تمراريزم جزاء بيت مخر تجراي زبلشم بمسارتها وتحسات حجة من قست سلال زخنا وعلى بريتوريا دما لعل كل حجة من قستن حجة من قستها وسرعة كحلو بمقبار بمخانو بزي قد مخنات عرسو جزاء بيت مخريلو تتعيش زلوا أكل ودك كخون سكاب حزن الزرحهم تكبراتون تحت تكخون جزيهم محدار تجري حلفنا تكوازا نزيهم كتحمم كم زي جبا أطبيقنا نسوى سلستنا دروعته بيت مخركة تمان ورداتاتن تتصوع عنتن بستمع حيش حق من قستي تجري قصر أواي 9 منتي زوار 19 منتي عام تمرت عنكز خلتن وس عنكز سلسته مسرت نبيت مخرك كلل تجرين ننبرت حزبن بزبل تقميط له سلازخنا بيت مخركة تمام قلا بحزبن زي تمرص أكل تتصوع عنت يولون حق من قست تجري كحلون كخبرن مسرح ناي أبيات مخر قديتها سلازخنا عرسو جزاو بيت مخر تجريلو عم منقصقاس زركب أكل منم عينة فلوت أزيبلنا مخنا نقلص زلالماو كبرن زخرن سمعتاتنا بيت مخركة تمام قلا مازي 10 شوعة متمرت أبزي قريب زلا كوسخ اللوا ويكقنس اللوا ويكستخاخل اللوا نولتها اللي عد الكهف تقريب زلا مجلسنا أي ويوصانينا أي نبل دمتنا الرقاقص إيش نورد تقاومه أيري إنزلخو دمت تعقبه أيري إنزلخو بملء دمتي صديق الله يغني لنا